حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل كباب حله بالفراخ. بصوا، انا قطعت الفراخ مكعبات علشان لما نيجي تتحط في الزيت. بصوا السمك عامل ازاي. لما تيجي تتحط في الزيت ما تنشفش مننا، لازم تبقى بالسمك ده. ماشي، هنتبلها ونسيبها شويه. هنحط اول حاجه شويه فلفل اسود، يعني في حدود نص معلقه صغيره، معلقه بابريكا، معلقه ملح، والملح ده على حسب رغبتكم، لو بتحبوه يعني مملح. معلقتين زيت، انا حاطه زيت زيتون، ومعلقه صلصه كبيره. وهحط شويه سكر علشان بس يعادل الحموضه بتاعه الصلصه، يعني في حدود نص معلقه برضه. هنقلب كله مع بعضه كده. غدا سهل وبسيط، وكملوا معايا لحد اخر الفيديو علشان هعمل شويه رز جامدين. هحطها في التلاجة بالتتبيله دي، هقفلها بالاسترتش راب واعينها في التلاجة يعني ربع ساعه مثلا. هنا حبايبي حاطين زبده، سبتها تسيح، وهحط عليها صدور الفراخ اهي. نحاول نحطها حاجه حاجه بس حاسبه علشان الزبده بتتحرق بسرعه، يعني حاولوا ما تسخنوهاش قوي، وفرقوها كده. افضلوا قلبوا فيها بقى لحد ما الانسجه بتاعها كلها تلم، هتلاقيها خدت لون. بصوا كده، هي لما انسجتها خالص هنحط، انا حاطه هنا 3 بصلات وسط على نص كيلو بس صدور، وهشوح البصل معاه، وبعدين هزود عليها ميه، سيبها تتشوح شويه. وعلى عين تانية حاطه هنا 3 معالق زيت يسخن بس، واحط البصل هنا بقى. هحط بصلايه واحده واشوحها. احنا بس بندبل الحاجه. هنا خلاص انا شوحت البصل. هنحط دي ميه دافيه، ولا سخنه ولا ساقعه، يعني مش جايه من الحنفيه، مدفياها شويه. حطها واخليها تغلي، وبعدين هوطي عليها واقعدها واقفل، اقفل الغطا يعني، واقعدها من 10 ل 15 دقيقه، وتبقى كده استوت وخلصت. هنا هحط جزرايه مقطعاها. بصوا، حاجه صغنونه، انا كنت مفرزه الجزر ده عشان كده هيبقى طري
مع الرز، مش هياخد سوا يعني. وهنحط فلفلايه صفراء، هي المفروض بتتحط يعني الوصفه الطبيعيه بيتحط لها فلفل احمر، بس انا ما عنديش. هشوحهم شويه وبعدين هرجع لكم. هنا هحط الرز، انا شوحتها في حدود 3 4 دقايق، وهسيب الرز بقى يتسلق معاها. وهنا في المرحله دي معايا ذره حلوه، هحط اقل من العلبه دي شويه. يعني احنا واخدين من العلبه دي في حدود معلقتين. هحط بقى الملح، حوالي معلقه. وهنا يا جماعه عشان ما ننساش، هنا بتغلي اهي، هوطي عليها وهغطي لحد ما تستوي. وهنا هشوح شويه الرز مع باقي الخضار، وهحط الميه واوطي عليه واغطيه لحد ما الاكل كله يطيب. هحط بقى معيار الرز، واول ما يتشرب هوطي عليه واغطيه كأنك بتعملي رز ابيض عادي. بصوا هنا خلاص قربت تستوي، هرش عليها شوية شبت بينقلها في حتة تانية خالص. اللي بيحب الشبت يكتر، لكن انا مش هكتر قوي، كفاية كده. الرز استوى، نغرف بقى. أكلة متكاملة ما يختلفش عليها اتنين. فيها جزر وذرة وفلفل، كل ده صحي. هنا كده استوت، شكلها حلو قوي. ثواني بس اجيب معلقه. بصوا جميله جميله جميله، طعمها وهم. شكلها جميل، بالهنا والشفا على قلبكم. يا رب اكون عجبتكم. اللي وصل لحد هنا يا ريت يعمل لايك وشير وسبسكرايب ويفعل الجرس علشان يوصل له كل اشعار جديد وكل فيديو بنزله جديد. وباي باي.